يا المعسم المليون عده عده، متنجدك يا شعاه مارد مارد، عد الحج المزموم عده عده، خلك سما والطيب وارد وارد، رحب وضيع قال يا من بده، يوم الحبات احتزم بي واطلق حجاجك بوقت اللزوم، والله اني محزمك كل ما جاك البلاء، والله انه لغشا راسه اكبر الهموم، تقف الدنيا على ساق قدام الملا، قطرة ما تعتلي فوق الراس، ما يقوم جعل راس تحتها بالمشوك ينجلى، الفعايل ما هي بحكي ثلثة والعلوم، الفعايل من يجاوبك قبل تسأله، علم الهذار لا من تحزمنا، والله يبطي ما يا صرها قوية، لا جلسنا نردعك كيف لا قومنا، والزمن حنا ترانا بلاوية. ايه الحين حنا انا قبل رحت كلمت خويي، قلت جهز لي هايدرات، يعني انا يوم هذا بالسجن، بس ماني مخلي نفسي، انا اللي بنفسي اللي بروح واطلب عندهم وافجر طياراتهم، قصدي السجن العام، وراح اروح اشيل اللي في بطنهم. بس كلمت واحد من اخوياي يضبط الوضع، نبي نشوف ضبط لي الحين ولا باقي. قال له بوش ذي؟ اي هذا هو. دورية دورية. الله يخرجك عشقك عسكري. لا ماني عسكري. اسمع، حاول انك تحفظ هذه الدورية، okay؟ احفظ شكلها. إيه. عليك عليك. الحمد لله انه فهم. يلا. ايه كويس، هذه الهايدرة 2 كلها بفلوسي. على البيت. عش عش. اسمع اسمع. شكلها. ايه خلاص. طيب اسمع، اللي ابي منك حاجة، ابي منك، لو خلصت من ذولي تروح البيت وتجيب الببهاني حقي، ولا وشو موترك النيسان، تروح تعبي فيه. ايه تروح تعبي فيهم، اللي انت خابر. بس بس. خلاص فهمت. يلا. واسمع، بحول لك فلوس عشان تشتري لي بيت. بس بس سجاد. انت توكل عليه. رضي يقول لي يلا. ورضي انه يقول لي عندك الشر، بس يلا. الشر. يلا. يلا شوف الطيران ورا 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 الطيران. لا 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 لا. وخر. ما تشوف. وخر وخر. 1 2 صباح الخير. أوه. خلنا نطير من هنا، ناخذ لفة كان. 1 2 اسكت. والله شكله فجرهم. اسمع في الراديو. قل فوق. ما بيفجروني. كويس. كيف اشيل ذي كفرات؟ لا اله الا الله، لا اله الا الله، إيه. لا اله الا الله. ول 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 ول. تعال تعال تعال، اسمعني في الراديو، تعال المطار. يا ساتر يا ساتر يا ساتر. شوف هذا هذا هذا. خلنا نطلق النار عشان يعرف مكاني. أوه. وقف وقف وقف. ان شاء الله انه يحفظ شكل هذه الطيارة عشان يعرف. يفهمها كويس، كان فهمها يكون كويس. اسمع. صار لك. اسمع، انزل، انت حفظت شكلها. اسمع، روح خذ لك طيارة من الثانية نفسها في المستودع، انا طيارتي انفجرت. اسمع، بس، بس، تم، تم. وش اللي يسكر الكفرات؟ وش اللي عندنا بالارقام هنا بالانجليزية؟ جي جي جي. هذا لا طرت اسكرها. ها؟ ايه. يلا طلعها من المخزن، هنا المخزن. يلا الحين ابيك يلا. تشوفها. ابي اشوفها الحين. ايوه. يلا. شيء كويس. روح، روح، شد، طيب، شد، شد، شد. ما عليك، انا ما قاعد اناظرك اصلا. يسحبون المخزن. روح الاولى روح الثانية، هلا ابوي. جبتها من المخزن، جبت. وين؟ يلا يلا يلا. وراك وراك. يلا يلا يلا، جاهز. اصبر، خليك جنبي. نبي، لا لا اجلس، اقعد اقعد، في تصوير. رقص، اردع طار يا ولد. يلا واحد. يلا يلا. يلا نستناه الحين ينزل. يا ولد ايش فيك تاخرت؟ اسمع، نبي نطير مع بعض، okay؟ يلا. يلا. اصبر، 1 2 3. الا بوي بو. الا بوي. ايوه هذا جاي، كل شيء جاي. ايش اللي فجأة؟ تسمعني في الراديو؟ تسمعني؟ ايه نسمعك. انت ارسلت علي صاروخ. لا لا غير صحيح ترى. يلا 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 يا ابو فجر. ان شاء الله شد كذا. ايوه الحين ندور، نروح ندور كذا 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 كذا. يا ساتر يا ولد، ما ادري وين اروح الحين انا. ايوه كذا كذا، روح سجن. كذا الطيارة. ارسلت عليك صاروخ بالغلط، ارسلت عليك صاروخ. عليك اضبطها. لا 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 لا، ايش السالفة؟ لا صام الحمد لله، انه صام الحمد لله. احنا ايوه في حق التصليح هنا، في حق التصليح. ايوه كويس كويس كويس. والله انه عد، الحمد لله اني عديتها، ولا قد متنا. وين حنا فيه؟ تم اسقاط 3 سيارات، تم اسقاط 3 سيارات. بيض الله وجهك. وجهك. واخر واخر. جود كيف؟ ايوه والله اليوم لا دمركم. لا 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 الله، لا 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 الله، لا اله الا الله. يا الحمد لله ما فينا الا العافيه، ما فينا الحمد لله. يسعد دينك، يسعد دينك. السلام عليكم. وعليكم السلام. روح روح، خذها خذها، بروح اجيب من المخزن. روح روح، يلا تسرق لك سيارة عاد، الله يعوضك. صلحها، صلحها من الشيء اللي عندك، صلحها. يلا ما علينا. جبت واحدة من ما شاء الله عندك، ولا جبت احد يوصيني؟ ايوه دقيقة. لا لا، واحد وصلها، واحد وصلها. انت تسمعني في الراديو صح؟ ايه الراديو مضبوط. بس بعد هذه نبي نطير. توكلنا على الله ان شاء الله. طيب. اوه لا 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 لا. اوف اوف، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. دورية لازم بقتله، لازم اقتله واخذ دوريته انا حال. راح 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 راح. كويس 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 انه راح. اسمعني اسمعني في الراديو. اسمعك اسمعك. يا ساتر، ارجع ارجع الموقع. فجرتهم فجرتهم خلاص، دمرنا المكان كامل. الحمد لله دمرناه. احنا اللي فيه، احنا دمرنا المكان، دمرنا المركز خلاص. الحين خلاص ما يقدرون يصدون، نسجن في ذا المكان. احنا خلصنا الحمد لله. وشلون ذي الدنيا؟ إيه الله يعين، الله يعين. خلينا نفجر الدورية هنا ردمية. بسم الله. جا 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 جا. غبي غبي، ما جاء شيء ما شاء الله، صامد. اسمعني في الراديو، جيت جيت جيت. جيب الدورية من المخزن. لا اله الا الله. يلا يلا جاي. اوه اوكي، الطيحة هذه سوت كويس. وينه؟ جابوا ماشي له 3 مليون. اسمع، عطني عطني عطني. جبتها. انزل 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 انزل. يلا اسمع. بنزلك في المخزن تروح تاخذ ببهاني. ها؟ بس تم. يلا. الله يوفقك. الحين نقول لنا توكلنا على الله ولا حول ولا قوة.